السر الأكثر إخفاءً من قبل القوات الجوية الأمريكية. هل من السهل قول الحقيقة كإخفائها؟ سر الطائرة TR-3B الأكثر إخفاءً من قبل القوات الجوية الأمريكية. في عام 1990 سمع سكان مدينة نيو مكسيكو صوتاً مدوياً في السماء، وعندما نظروا لأعلى رأوا مثلثاً أسود غريب الشكل في السماء، حيث ظن العديد منهم أنه مركبة فضائية، ولكنه ليس كذلك، بل هو في الحقيقة تكنولوجيا أرضية مذهلة. الطائرة السرية TR-3B هي نتيجة لبرامج سوداء غير معروفة للولايات المتحدة الأمريكية بالتعاون مع وكالة ناسا الفضائية، بالإضافة إلى عدة شركات مثل لوكهيد مارتن، والذين قد صمموا برامج من أجل عملية الطيران بقدرات خيالية. إن هذه الطائرة لهي دليل على إجراء الولايات المتحدة لمشاريع سوداء مخيفة، كما هو الحال مع الطائرة F-116 نايت هوك، والتي أنكرت الولايات المتحدة وجودها على الرغم من الجهود المبذولة لكشف وجود تلك الطائرة، وهي نتيجة لعمل متواصل في الخفاء لمدة 10 سنوات. ولكن في النهاية تم كشف المشروع وتصنيفه كمشروع أسود، بالإضافة إلى تصنيف المشروعين كمشاريع خطرة. ولكن من المعروف بشكل مؤكد أن مثل هذا النوع من الطائرات موجود بشكل سري، كما أن الطائرة TR-3B هي واحدة من أعظم المشاريع ذات القدرات الخارقة. فكما تشير المعلومات أن تلك الطائرة هي طائرة مثلثة الشكل مصنوعة من الطاقة النووية، وهي مسؤولة بالطبع عن العديد من الاكتشافات في جنوب المكسيك. الجميع يعلم أن تلك الطائرة تمتلك قدرات عظيمة، ولكن من أين يعلمون هذا؟ ومن الذي كشف عن تلك المعلومات البالغة السرية؟ إن النظرية الأكثر تصديقاً حول هذه الطائرة الحربية هي أنها طائرة تم تطويرها من خلال البرامج السوداء المحظورة، وأنها تم صنعها في المنطقة الجوية العسكرية كروم ليك 51، وهي قاعدة عسكرية تابعة للقوات الجوية الأمريكية في ولاية إلينوي، وقد حدث هذا على مدار سنوات طويلة. هذا الرجل إدغار فوشي، وهو قائد في القوات الجوية الأمريكية، وهو من كشف الستار عن سر تلك الطائرة TR-3B. هذه الطائرة وفقا لما كشفه فوشي قد استغرق صنعها وتطويرها قرابة 50 عاما، وقد تم تصميمها على نظريات العالم نيكولا تسلا، بالإضافة إلى تكنولوجيا غير أرضية والتي بالطبع تفوق التصور. تستخدم تلك الطائرة الحربية كرة من البلازما الخالصة كمصدر للطاقة. تستطيع تلك الطاقة البلازمية أن تنقل الطائرة من سرعة 0 إلى 150 في لا شيء، وتنقلها من سرعة 250 إلى 5000 في دقيقة واحدة لتوليد حقل من انعدام الجاذبية. إن حقل انعدام الجاذبية ذاك يستطيع أن يصل بالطائرة إلى سرعة غير محدودة. كما أنه عند النظر إلى تصميم الطائرة TR-3B سنرى أن مركز الطاقة في منتصف الطائرة، كما أنه تم تأسيسها على شكل مثلث، وتم وضع مراكز الإضاءة على زوايا المثلث، كما تمت رؤية مثل هذا الشكل في العديد من المناسبات. كما أنه وفقا لفوشي فتصميم تلك الطائرة يجعل من المستحيل كشفها بواسطة الرادار، كما أنها قاعدة يصل طولها إلى 6 أقدام. هناك العديد من المعلومات عن مشروع تلك الطائرة، فعلى سبيل المثال تم العمل عليها من قبل المركز الوطني للبحوث الأمريكية بالتعاون مع المخابرات الأمريكية، إلا أن العمل على التصميم ذاته قد تم بواسطة شركة تدعى لوكهيد مارتن، وكما يعلم الجميع فهذه الشركة تابعة للبنتاغون. وهذه الطائرة قد صممت من قبل النموذج TR-3A، ومن ثم النموذج TR-3B، ومن بعدهما النموذج TR-3B أسترا. ولكن كيف وصلوا إلى تلك التكنولوجيا؟ جميعنا نعلم أن للولايات المتحدة الأمريكية نشاطات واسعة في مجال الفضاء والجو، كما أنه هناك العديد من التقارير تؤكد وجود هذا النوع من الطائرات، كما هو الحال مع الطائرة SR-91 أورورا. من المؤكد أن تلك التكنولوجيا الخاصة بتلك الطائرة هي خليط بين نظرية انعدام الجاذبية لنيكولا تسلا وبين تكنولوجيا المركبات الفضائية الغير أرضية،
التي تم العثور عليها بواسطة الولايات المتحدة الأمريكية. وفقا لبعض الشهود والذين عملوا كرواد لهذه الطائرة، فهي تستطيع أن تلف الأرض كلها في أقل من نصف ساعة، وعلى هذا فمن المؤكد أنهم يستخدمون تلك الطائرة في إقامة قواعد عسكرية أمريكية على القمر كذلك، فقد تم رؤية هذا الشكل بالقرب من القمر مرات عدة. إن كان هذا صحيحا، فتلك الطائرة ستكون واحدة من أفضل اختراعات القرن العشرين إن لم تكن الأفضل. السؤال الأهم هو: إلى متى تستطيع الولايات المتحدة إخفاء تلك التكنولوجيا عن أنظار العالم؟ إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السر الأكثر إخفاء من قبل القوات الجوية الأمريكية، هل من السهل قول الحقيقة كإخفائها؟ سر الطائرة TR-3B الأكثر إخفاء من قبل القوات الجوية الأمريكية. في عام 1990 سمع سكان مدينة نيو مكسيكو صوتا مدويا في السماء، وعندما نظروا لأعلى رأوا مثلثا أسود غريب الشكل في السماء، حيث ظن العديد منهم أنه مركبة فضائية، ولكنه ليس كذلك، بل هو في الحقيقة تكنولوجيا أرضية مذهلة. الطائرة السرية TR-3B هي نتيجة لبرامج سوداء غير معروفة للولايات المتحدة الأمريكية بالتعاون مع وكالة ناسا الفضائية، بالإضافة إلى عدة شركات مثل لوكهيد مارتن، والذين قد صمموا برامج من أجل عملية الطيران بقدرات خيالية. إن هذه الطائرة لهي دليل على إجراء الولايات المتحدة لمشاريع سوداء مخيفة، كما هو الحال مع الطائرة F-116 نايت هوك، والتي أنكرت الولايات المتحدة وجودها على الرغم من الجهود المبذولة لكشف وجود تلك الطائرة، وهي نتيجة لعمل متواصل في الخفاء لمدة 10 سنوات. ولكن في النهاية تم كشف المشروع وتصنيفه كمشروع أسود، بالإضافة إلى تصنيف المشروعين كمشاريع خطرة. ولكن من المعروف بشكل مؤكد أن مثل هذا النوع من الطائرات موجود بشكل سري، كما أن الطائرة TR-3B هي واحدة من أعظم المشاريع ذات القدرات الخارقة. فكما تشير المعلومات أن تلك الطائرة هي طائرة مثلثة الشكل مصنوعة من الطاقة النووية، وهي مسؤولة بالطبع عن العديد من الاكتشافات في جنوب المكسيك. الجميع يعلم أن تلك الطائرة تمتلك قدرات عظيمة، ولكن من أين يعلمون هذا؟ ومن الذي كشف عن تلك المعلومات البالغة السرية؟ إن النظرية الأكثر تصديقا حول هذه الطائرة الحربية هي أنها طائرة تم تطويرها من خلال البرامج السوداء المحظورة، وأنها تم صنعها في المنطقة الجوية العسكرية كروم ليك 51، وهي قاعدة عسكرية تابعة للقوات الجوية الأمريكية في ولاية إلينوي، وقد حدث هذا على مدار سنوات طويلة. هذا الرجل إدغار فوشي، وهو قائد في القوات الجوية الأمريكية، وهو من كشف الستار عن سر تلك الطائرة TR-3B. هذه الطائرة وفقا لما كشفه فوشي قد استغرق صنعها وتطويرها قرابة 50 عاما، وقد تم تصميمها على نظريات العالم نيكولا تسلا، بالإضافة إلى تكنولوجيا غير أرضية والتي بالطبع تفوق التصور. تستخدم تلك الطائرة الحربية كرة من البلازما الخالصة كمصدر للطاقة. تستطيع تلك الطاقة البلازمية أن تنقل الطائرة من سرعة 0 إلى 150 في لا شيء، وتنقلها من سرعة 250 إلى 5000 في دقيقة واحدة لتوليد حقل من انعدام الجاذبية. إن حقل انعدام الجاذبية ذا يستطيع أن يصل بالطائرة إلى سرعة غير محدودة. كما أنه عند النظر إلى تصميم الطائرة TR-3B سنرى أن مركز الطاقة في منتصف الطائرة، كما أنه تم تأسيسها على شكل مثلث، وتم وضع مراكز الإضاءة على زوايا المثلث، كما تمت رؤية مثل هذا الشكل في العديد من المناسبات. كما أنه وفقا لفوشي فتصميم تلك الطائرة يجعل من المستحيل كشفها بواسطة الرادار، كما أنها قاعدة يصل طولها إلى 6 أقدام. هناك العديد من المعلومات عن مشروع تلك الطائرة، فعلى سبيل المثال تم العمل عليها من قبل المركز الوطني للبحوث الأمريكية بالتعاون مع المخابرات الأمريكية، إلا أن العمل على التصميم ذاته قد تم بواسطة شركة تدعى لوكهيد مارتن، وكما يعلم الجميع فهذه الشركة تابعة للبنتاغون. وهذه الطائرة قد صممت من قبل النموذج TR-3A، ومن ثم النموذج TR-3B، ومن بعدهما النموذج TR-3B أسترا.
ولكن كيف وصلوا إلى تلك التكنولوجيا؟ جميعنا نعلم أن للولايات المتحدة الأمريكية نشاطات واسعة في مجال الفضاء والجو، كما أنه هناك العديد من التقارير تؤكد وجود هذا النوع من الطائرات، كما هو الحال مع الطائرة SR-91 أورورا. من المؤكد أن تلك التكنولوجيا الخاصة بتلك الطائرة هي خليط بين نظرية انعدام الجاذبية لنيكولا تسلا وبين تكنولوجيا المركبات الفضائية الغير أرضية التي تم العثور عليها بواسطة الولايات المتحدة الأمريكية. وفقا لبعض الشهود والذين عملوا كرواد لهذه الطائرة، فهي تستطيع أن تلف الأرض كلها في أقل من نصف ساعة، وعلى هذا فمن المؤكد أنهم يستخدمون تلك الطائرة في إقامة قواعد عسكرية أمريكية على القمر كذلك، فقد تم رؤية هذا الشكل بالقرب من القمر مرات عدة. إن كان هذا صحيحا، فتلك الطائرة ستكون واحدة من أفضل اختراعات القرن العشرين إن لم تكن الأفضل. السؤال الأهم هو: إلى متى تستطيع الولايات المتحدة إخفاء تلك التكنولوجيا عن أنظار العالم؟ إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب